خروجك من علاقة سامة مش فشل، دي بداية جديدة. عارفة إن الخروج صعب والتعلق بيبقى زي الإدمان بالظبط، بس خليني أقولك سر: العمر مش بعزقة. لو قررتي النهاردة إنك مش هتسمحي لأي حد يطفي نورك تاني، تعالى أقولك تبدأي منين. الخطوة الأولى: اقطعي كل خيوط التواصل. البلوك مش طفولة، البلوك ده حماية لسلامك النفسي. بلاش تراقبي الستوري أو تسألي عنه، لأن كل نظرة هي انتكاسة لقلبك. الخطوة التانية: هاتي ورقة وقلم واكتبي أسوأ 10 مواقف عملها فيكي، لما تحني وتفتكري الذكريات الحلوة اللي هي نادرة أصلا. اقري الورقة دي عشان تفوقي لنفسك. الخطوة التالتة: ارجعي للحاجات اللي كنتي بتحبيها قبل ما تعرفيه، هواية قديمة، أصحاب حقيقيين، أو حتى شغلك. املي حياتك بنفسك عشان ما تسيبيش الفراغ يرجعك لتاني. الخطوة الرابعة: وقفي تقولي ليه عمل فيا كده، وقولي أنا اتعلمت ايه. الدرس غالي بس هيخليكي نسخة أقوى بكتير. الوجع مؤقت، لكن كرامتك وسلامك النفسي هما اللي هيدوموا. اكتبي في الكومنتات جملة واحدة بتقوليها لنفسك عشان تقويها، مثلا: أنا أستحق الأفضل. ولو شايفة إن الفيديو ده ممكن ينقذ واحدة صاحبتك، ابعتيليها فورا. احنا هنا عشان ندعم بعض.